وهننزل بقى بالباذنجان بالعمق بتاعه كده اهو، علشان يفضل من جوه لونه ابيض. هننزل بقى بكل الكميه بتاعتنا كده بالشكل ده اهو، ونحاول ننزله في الميه السخنه علشان ما يعومش كده على وش الميه. هنجيب حاجه تقيله، اتقل حاجه عندك حطها فوقه علشان يستوي. انا حطيت الغطا بتاع الحله، الضغط تقيل جدا او بالشكل ده، هحطه لما يستوي. هنيجي نعمل بقى الحدق بتاعنا او الدقه الجميله اللي هتخليه لونه تحفه جدا. من اول ساعه هتاكلي منه. معانا فلفل اخضر وشطه حاره كده، لو انت مش حابه تحط شطه حط فلفل اخضر بس. ومعانا الملح الخشن اهو بالشكل ده كده.